منصور، لا تعوف بلدك، اترجاك منصور، منصور تعال. السلام عليكم استاذ. Hello, Jose, how are you? شنو تريد 40 ورقة؟ No, hey, wait, go, wait, wait. تريد اكثر؟ يا حبيبي، انت روح للبيت واحنا نجي وراك نكمل لك المعاملة. احنا بخدمة الشعب. No problem, no problem. ها، راح تجيب عمامك؟ No. تريد مفصل؟ No. امشي عليك؟ No. يا معود روح، ما صار شيء، روح. Thank you man, thank you. Thank you. Bro, what happened? Where? What? تريد الهوية؟ No, where? تشابه بالاسماء؟ No, bro. مطلوب الحكومة؟ No, bro. مطلوب عليه دعوة؟ أو أو أو. هل تحتاج مساعدة؟ تريد تساعدني؟ Yes. أوه. والله شريف. ها منصور، صديق كذي بتعوف بلدك العراق وتروح يم الكفار؟ والله يا مهدي ماكو غيركم انتم الكفار. يلا ولي يلا.